فلاول. اليوم ندير لكم بغرير تقليدية، ديرهم ديرها لكم يما. هادي في خاطر ناس مونريال. ساره اذا راكي تسمعي فيا، راني درت هنا رطل هكداك تاع السميد رقيق، سميد رقاق spécial العجين. مغرفه تغنجوته تمتونت مغرفه كبيرة تاع خميره تاع الخبز. عندي شوية ملح، شوية تاع السكر، والماء دافئ. خمس رضل نسميدي عركين تغنجف تمتونت تغنجف السكر ثرناياس شطوح الملح. مثلا هذا البغرير التقليدي ماشي تاع الفرينة. راني راهي تلم بالماء تجمع يتسوى مان. voilà هي تعجن فيه. شوفوا normalement ساره اللي طلباتو مني الناس مونريال، البغرير التقليدي. غير قلت لك يما هي اللي تديرو bien. voilà شوفوا هي تعجن. ما حبيتش تهضر. انا نخليها هكذا تعجنو، ومن بعد نوليو نشوفو كيفاش يجي. شوفوا راهي تدير في الماء، تزيد شوية شوية الماء وتعجن. هاي شوفوا هي تعجن، تزيد الماء وتعجن. ترنو يا سمن، تلدي ما سمن كاين قص قبايليت، تلدي ما من وحده وحده. اثنا وان طون تعري تقدر مكاس ترنمان. هاتا ترنو يا سمن وحده وحده اتعركيت. اما يوغنا ما يموك من الخفاف. voilà من بعد استعملو كما يموك بوعشاي. هاتايا ترنو امان وحده وحده، حاشا ما la pâte ني تقول تخففنت. انت تكمل هكايا تلدي مامان. اما راه غتصاوب la pâte ني تروح تحلو ليا. هاد نقول لك تسكن غير كي يقول la pâte ني. تدير الماء وتعجنو même temps حتى تولي la pâte مرخوفه كيما نقولوا، تروح كيما الخفاف هكداك. تعجنو هكذا حتى تولي la pâte تاعك مرخوفه. ان هي تكمل هكذا تعجن وتزيد الماء، ومن بعد نوليو نشوفوا la pâte كيفاش جات. شوفوا كيفاش ولات la pâte. شوفوا voilà تزيد في الماء وتعجن حتى ولات هكذا. هذا ترنو يا سمن تاع رخيثي ميث موكاكايا. هاتا ها شوفوا ما حبيتش ندير فيديو طويل باش ما تملوش، c'est pour ça نقطع شوية شوية ونوريكم مرحلة بمرحلة باش تعيوم ترى la vidéo مقرض. donc سقلينا كنت تعركيت سوامان وحده وحده وحده. la première fois تعركيت ستغرث هكا، ومن بعد ما تفك ستغرث ولات تعرك الجمعة وكمانيه استلدي مضمان وحده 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 وحده، حاجة ما حاجة ما تقول لك هي. هاتا هذا نترنو يا سمان. هات نراجع شي طاحه ديالي. لا نقراس نبدل مكان نكس ثاينيا نحيوه من هاد القصعه، نديروها داخل saladier ولا بكري يديروها داخل اللي تقني الشوت في القدرة، داخل القدرة. الزيكا ما تسكرت الشوت انا شفيق تقريت الشوت كدا دياليا. تورا كوم تورا الا بلا تشوت نسعى الى التاويل، يعني عندنا التاويل دوكا نديرو في saladier هذوك les saladiers اللي عندهم الغطاء. خلاص voilà c'est bon راهي جات خمس نسكنس تي داك يعني راه والي نتاع ال mélange. شوفوا البنات كيفاش جا ال mélange. voilà راح نديروها في هذه تاع اما داخل القدرة. comme حنا عندنا دوكا تاويل نديرو داخل saladier نديرو الغطاء. شوفوا كي la pâte كيفاش جات. voilà شوفوا دوكا هكذا نخليوها ترتاح. ها نغطيوها نغطيوها. شوفوا نديروا لها نديروها ترتاح، ومن بعد نوليو كيفاش نشوف نديروها كيف نطيبوه نطيبوه. هاي شوفوا كيفاش جات la pâte، خمرت، راهي تزيد شوية بشوية ماء parce que ثقيل زاي درنا شي طحوه مان ميديولي ميديولي يسس هنا ميديولي غا ميديولي غا ثرويت هذا مشي ديفا درنا شي طحوه مان هاتا درنا تنراد ضاجينتا هاتا ترى تنسو ما يحمى مليح وضاجينه تنسو. احبس هادي. الطاجين سخن، درنا déjà جوج. شوفوا كيفاش ديرو، لازم يكون الطاجين سخون. شوفوا كيفاش، شوفوا الله يبارك كيفاش يدير الثقوب. هذا كي تبريج كي قانا تبريج. هذا تجا كان كاميرا حاجة ما حاجة ما ثوال تورا سنكوب يعني غا تحب سنكوب باش تكمل تيوين باش ترقاره. هذا نكوب بس الغذا باش ترقاره تشمي تيوين هذا خليه هذا المكي ديفا، هذا المكي ديفا مكي كبر سكرا زيدو زمور كوني زيدو زموري تنست ماشي استممت وحيد مثلا. فوالا ماشي كبرج هذا ماشي كبرج. نسود يا كنسناف ثلاثة نسود. voilà هاتا voilà كيفاش جا. دوك نحيها نديروها وحدة فوق وحدة، نديروها وحدة فوق وحدة. شوفوا شوفوا غنخدم يوث هكا ومن بعد نرمي يوث ندهن الزيت، نرمي يوث مقلوبة ومن بعد ندهن الزيت داغنيا. هاتا نخدم الزيت هكايا sous pinceau نغسو فوسك كني ما يعجب. هاتايا ومن بعد نرمي يوث سفلى باش نطغم تارا. هاتا سي وين يبغانا ديسكر دهان، وين يبغاني ديسكر دهان يسكن دهان يسكر دهان. نكوني القبايل نخدم زيت وزمور، نتحبي تنس الزيت الزيت ومن بعد نسكر نسيت السكر. وين يبغانا سيسكر دهان تامن تسكر دهان تامن. هاتا تيس 4 تيس 5. هاتا ندعني تبريج يعني تفيغ نتا راه حول هاتا الميلونج شدو حيت قريبا نخدم راه حول ارض نسميل كان نكون تنكمل هكايا تنتولى نتميز نخدم نكملو من بعد نشوفوها في طبق تقديم. شوفوا البغرير تاعي كيفاش جا. الفرط تاع السميد دارت لي شحال 9 9 9 حفالي ديفغان. راك تقزمه هكايا هذا سدوك الغسلات مع الزيت وزمور مثلا ثلاث قزمه. كوني نسيت السكر الزيت وزمور السكر. voilà هذا زميتون كات. voilà نزيدو لها هكذا. شوفوا باش كل واحد اللي حابين يديروا la confiture تقدروا تاكلوه la confiture بالعسل هكذا. شوفوا دوكا نديرو هكا نديرو هكذا. شوفوا نديرو السكر. voilà شوفوا ها نديرو هكذا. شهيتكم في الجنة. ولا نقدر نديروها هكذا تاني، نديرو وحده complet. شوفوا نديرو لها السكر، نحبوا السكر حنا نديرو بالزيتون بالزيت الزيتون والسكر. شوفوا ولا la confiture ناكلوها هكذا سواء بالقهوة وحليب ولا الفطور، نديروها نديروهم الفطور ولا بلا تاي اذا حبيتو. voilà نخليكم الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله. روحوا شوفوا مطبخ ام يوسف من فضلكم، محتاجه الدعم منكم. الى اللقاء.